رسول اللہ مصطفیٰ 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 منبع للصفا سید الانبیاء مشعل في الوفا كاستفيد فيه لليتامى دفاع مصطفیٰ مصطفیٰ منبع للصفا سید الانبیاء مشعل في الوفا كان في يكفيه لليتامى دفاع حن قلبي له فاض شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يدي الصلاة عليه والسلام عليه للسماء ارتقى فأتى بالنقى وغدا وجهه نيرا مشرقا وغدا وجهه نيرا مشرقا